السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا واحد العصير ديال اللبن. عندنا هنا 1 لتر ديال اللبن، ها هو. عندنا واحد دانون ديال ال mangue، عندنا واحد جوج بطاطات، عندنا سنيده على حساب الذوق. راه عصير صحي وزوين. بسم الله. راه كيجي زوين، جربوا. وسنيده على حساب الذوق، ولا يدير السكر اللي بغا. غادي نطحنوا دابا. ها هو العصير من بعد ما طحنا ديك البطاطا، راه تيجي صحي وزوين بدون مواد حافظه، ومزيان للاطفال والكبار والصغار، وراه تيشبع وراه زوين، وبالصحه والراحه. وشاركوا معنا على القناة ديالنا على اليوتيوب، وشكرا.